Yo الولاد، معكم محمد يدوان في فيديو جديد. اليوم باش نعمل لكم gameplay Assassin's Creed Syndicate. Finally معناها شريتها last installment معناها نتاع Ubisoft. نشد pause قبل ما نبدا نلعب. بالرسمي حسنوها برشا Assassin's Creed Syndicate، معناها كما نقولوا Unity هي ال prototype تاع ال engine، جربوا بها، طلعت برشا bugs، بالرسمي unplayable على ال consoles، معناها فما drop كبير تاع FPS. Mais Assassin's Creed Syndicate فماش يعني حتى طرف drop ما فماش، ال graphics خير، معناها ال gameplay برسمي عجبتني. نبداو نلعبو كيما معناها نكمل نحكي لكم على ال jeu. به هذا حسنوا ال combat برشا، برسمي عجبني، ولات فما ال hand to hand combat اكثر برشا. يلبس به الوقت نتاعها في القرن 19، معناها في الوقت 800 واش نلعب في ال Victorian London. العرك فيها معناها شباب برشا، côté graphique مزيانة so far، معناها لازم تقول عجبتني على الاخر. البس حسنوها برشا بالحق، ولات شبابة. شنو باش نحكي لكم عليه؟ Bon، ال caractère ما عرفتش اسمه خاطر ما ركزتش معاها، برسمي خويا لعبها قبلي، لعب انا تسمى تو نلعب فيها قدامكم gameplay. كما قلت لكم في ال Victorian London في القرن 19، معناها في احسن وقت في لندن كما تنجموا تقولوا، معناها ال revolution نتاعها الكبيره. ب map، حلو ال map. مشيو هذوما ال main missions معناها. Bon، فما حاجة جديدة عملوها في Assassin's Creed Syndicate، تنجم ولات معناها كيما GTA تنجم تاخذ هذوكم معناها العربيات ولا شو اسمه. اي بروح به تنزل عليك مش boost. بالحق كانت Assassin's Creed Unity تبدا في المدينة من كثر ما من NPC تحسهم مركزين، معناها كيما نقولوا de manière ما تحسهاش réelle، يعني عرفت ما فماش espace يمشي فيه ال NPC ترى كيف ماست. في Assassin's Creed Syndicate برسمي حسنوها برشا، تحسوا nombre معقول نتاع NPC، عباد موجودة بالرسمي، ال AI نتاعهم خير، رياكتيو خير، جرافيك عجبني برشا، والعرب السوقان تحسوا برسمي réel، معناها مش هكا اللي ركبوه بالسيف متصنع، تحسوا réel، معناها جات في بلاصتو، معناها worth كيما في Batman Arkham Knight، معناها عملوا ال Batmobile هكاكا مش لكسوها، جات عالمية معناها في اللعبة. عندك بالنسبة لشعبية presque هو بيدو، mais حسيتو برشا jumping اللي في ال Assassin's Creed Unity، اللي هو تحسو معناها bon ما تحسوش réel الجملة، عرفتك اللي مرات تنقز بلاصة بعيدة اللي تبقى تخزر له. في Assassin's Creed Syndicate حسنوها برشا. بالنسبة لجماعة ال PC عاد افرحوا هللو، طابت لكم غدوة le 19 نوفمبر كان صدقني ربي، يعني الناس الكل تجربها. حسب ما في بالي optimisée برشا على Assassin's Creed Unity، donc باش تمشي la plupart معناها تاع العباد باش يجربوها مش كي Unity. وعندك زاد قلت لك ال caractère تحسها ارزن، معناها ال controlling نتاعها خير، مش كيما Assassin's Creed Unity مرات ارنو ينقز تنقيزه، عرفت نبقى what the fuck ما فهمتوش كيف نقز، فهمتني. Bon ما حليتش اللي في ال trailer انا ال grapple هذيك الكلام بها بالخيط هكا. عندك ولات فما عفسه عملوها تنزل على ال X، تمشي تنزل على ال X، يعمل معناها يحط ال hood نتاعو نتاع ال Assassin's Creed نتاع ال assassin، معناها ما يولي مطبس، لازم مطبس. وكي تنزل عليك مرة أخرى يرجع الطربوش هذيك جو واحدة جو. أنا مش باش نعمل لكم main mission باش تاخذوا فكرة على اللعبة. Story نتاعها مزيانة برشا برشا، caractères معناها معروفين عاشوا في لندن في الوقت هذا. به هذا باش نعمل yep لا شنو اللي مازلت ما حكيتش عليه في ال jeu؟ Bon قلت لكم déjà غدوة شبابة برشا الجرافيك برسمي عجبني، ولندن كيما تعرفوا لندن one of the most beautiful cities معناها. There you are. هذا assassin تخدم معاه بس مازالوا في اول ال jeu، هما two main characters. تلعب. Has demanded you settle the claim for territory in a gang fight. His loss. عندك ال caractère نتاعو هذاك بليد، عرفت تحسو genre Nathan Drake هكا اللي عندك بوليد دونتي. Assassin Christmas. Assassin's Christmas، يا ريت بديت. Bon، two main characters تلعب بهم اللي هو المرأة هذيك وهو، تنجم تبدل بيناتهم. Gather your allies. وفما تلقى enemies بالرسمي قويين déjà، ما تنجمش تربحهم كان ما تعمل ال upgrades. ولات فما upgrades نتاع skills، لا مش ولات، déjà من قبل موجوده هي، ما ولات خير معناها ردها. باهي، شنو باش نحكي اخر؟ برسمي حسنة عجبتني برشا. تو وصلوا عملوا perfectيو معناها اللعبة على ال engine هذا، معناها جات لعبة ورثها. هذا Jacob skills اللي حكيت لكم عليه هذوكم stealth، نجم نحل. بلا قاعدين يتكلموا كالعادة. Yep، confirm purchase، Eagle Vision acquired. باهي، continue. شنو باش نحل توا؟ Every 1000. Load take down. باش تحبون نحل؟ You have reached new level. نكملوا نلوكيو. واش تحبوا نتوما يا سادة؟ واش يحبني؟ Purchase higher level allows you to acquire better weapons, accessory and outfits. Press to access inventory. Okay، نجم نشري حكايات هذوما. عندك انا عندي هذه ال attack، هذه حسن ال attack بالكدا. عندك ال knife. This item must be crafted, you need to be level 4. بما نجمش، donc نشري هذه. Purchase handicap. Improved على الاخر لعب. Lethally, nope، خلي يكسبها. Mr. Rexford Kaylock has agreed to your terms and waits. عندك قلت لك احسن حاجه اللي شيخت عليها بالرسمي ال frame rate ما يديروا فيه الجمله. معناها ال consoles worth buying، كان تحبوا تشريوها السي دي نتاعكم، معناها استغلال به. هاو في المطر به. No Kaylock. No man. اركض، هجوم! Fuck you, bitch, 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 bitch. تضرب حتى شكلك يضربني من ثاني جماعة شاب. Oh shit، ياسر شبيه بالضرب. اوه، كسر له كرايم حي. غدوة باش تلعبوها جماعة PC عاد هبطت لكم ال gameplay قبل بنهار باش تبداو excited تتفرجوا باللعبة. At your service. شنو confront؟ شنو لازمني نجيبو؟ يمشي. What the fuck, bro؟ امشي. اطلع في الطريق. Bitch, get out the way, bitch. ليه عاد؟ Fuck yourself. Go fuck yourself. طيش طيش. ليه عاد تغدر؟ Let him breathe. I'll fucking kill you. I'll fucking stab a bitch. Come here, little bitch. Oh shit! Oh no! Bitch! مش دم، ما عنديش دم. مش عارف كيف قادر يكتي انا تو. What the fuck؟ I'll gut you like a fish. طيب طيب. What the fuck? Fuck. I suck at this game. Bon, I think that's about it. Easy. غير ما نكمل حرام عليكم اللعبة باش تلعبوها غدوة déjà. بينا ان شاء الله تكون عجبتكم ال gameplay، ما تنساش تعملوا like، share، subscribe. ما نعرفش كان تحبوا نعملها معناها full walkthrough ولا ما نعرفش، I don't know. لازم ساعة نحسن في ال skills نتاعي. قولوا لي في ال comments down below. ما تنساش تعملوا like مرة أخرى وشاريو معناها مع أصحابكم اللعبة باش تسيبورتيونا أكثر على ال gameplayات. وإن شاء الله المرة الجاية نكون نعمل Black Ops 3 معناها multiplayer ولا حكاية. ونراكم في فيديو اخر. Adiós.